السلام عليكم حبايبي، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. صلاه والسلام على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. هنعمل مع بعض النهارده قرقيش. عارفين لما بيكون في اطفال في البيت تبقي محتاجه تعملي كيكه، تعملي قرقيش، لان الاطفال بيحبوا كده يتسلوا باي حاجه كده، سناكس كده بين الوجبات، مش زينا احنا. تمام. فانا هعمل كيلو، مش هكتر. ده كيلو دقيق لجميع الاغراض. تمام. حطيت عليه ربع معلقه ملح، وحطيت عليه معلقتين ينسون ومعلقتين شمر. الشمر واليانسون الاول يعني ايه، سخنتهم على النار كده عشان ريحتهم تطلع. ما حمصتهمش تحميص جامد، لا. انا يا دوب ايه، سخنتهم بس ريحتهم تطلع كده. ماشي. وايه، ونقلبهم بقى كده مع بعض. تمام. بس كده. بس كده. كيلو الدقيق ده بقى هنحط عليه قد ايه؟ هنحط عليه كوبايتين. يا اما عايزه تحطيهم سمنه خالص، ماشي. عايزه تحطيهم سمنه على زيت، ماشي. فانا بحطهم سمنه على زيت. ليه؟ علشان السمنه تديكي طراوه كده للقراقيش، والزيت بيديكي قرمشه كده وحاجه لذيذه كده. تمام. وبحب اسخنهم على فكره، انا سخنتهم على النار برضه. تمام. البتاع سخنه. استنى. فانا سخنت الايه، كوبايتين سمنه على زيت. عملت ايه بقى؟ حطيت كوبايه ونص سمنه ونص كوبايه زيت، بس كده. تمام. سخنتهم تسخينه خفيفه كده بس. وايه، نخليها بقى ايه، نبسها زي الكحك كده، زي ما تكون بتبسي كحك. عايزينها ايه، تاخد وقتها بقى. ماشي. بعدين عندنا طبعا، خلينا فوقين الفلفل. ايوه يا حبايبي، خلاص كده. هي ايه، العجينه كده دقيت بس مع السمنه كويس. ودي كيس خميره فوريه، حطيت عليه معلقتين سكر وميه دافيه. شوف، سبتها يا دوب مفيش 5 دقايق، عملت ازاي. وتحط لها ميه دافيه بقى، بتعجني بميه دافيه. بس هحط لها بقى ايه، احط لها معلقه سمنه بلدي، الم العجينه بيها عشان تديها طعم حلو. بس كده. بس كده. بس شايفين بقى يا جماعه، طريه ايه بسبسه. تمام. سيبها بقى كده تخمر وترتاح. اهو.
وبعدين ايه نشكلها بقى. بس كده حلو أوي. خلاص كده سيبها بتاع نص ساعة كده ولا حاجة. شايفين عاملة ازاي؟ بقت ايه؟ ملبن. العجينة ملبن. سيبها بقى ترتاح وتخمر. شايفين شكلها عامل ازاي؟ تحفة تحفة، عجينة تحفة. خلاص بس كده. اما اجي اشكل بقى انا هعملها سادة بصراحة، مش هعملها بعجوة. انا عندي عجوة بس هم عايزينها سادة. خلاص انا ما حطيتش عليها سمسم، هحط عليها سمسم بقى انا نسيت. انا ممكن احط عليها سمسم دلوقتي واقلبها فيها واحط على الوش سمسم برضه، هشوف كده. ايوه يا حبايبي خلاص العجينه خمرت اهي، وطلعت منها الخبر بتاعها. عجينه بقى بسم الله ما شاء الله زي الفل. نبتدي بقى ايه، انا هعملها منين عادي خالص، نعملها اسطوانه كده. ونرص بقى ايه في الصاج. تمام، نرص في الصاج ونسيبها ايه تخمر في الصاج برضه. انا عايزه ايه، عايزه اقسم كده كل واحده اتنين. لا هتطلعي هنا هتقعي، هتطلعي كده هتقعي، ما تغسلي في الحمام. ده المية قطع، حد المية قطع، المية قطع خلي بالك. تخليهم هيك تكون ايه حلوة. اه عايزة ايه مية تشربي؟ انا اصلا في الكرسي. ليش ما بدوش؟ نعم. وش يعمل؟ وبقول لك المية قطعة. قطعها؟ اه ولا اعبي ميه. والله النور. بتلاقيك عارف ان عامله مصيبه ورحت ترجع تسرق. ما وقفتش ثانيه.
هسوي بقى في الفرن واوريكم. ايوه يا حبايبي، بعد ما قطعت القراقيش لازم اسيبها برضو تخمر تاني شويه، وبعد كده ايه هدهن وشها بيضه وعليها معلقه لبن بودره وشويه ميه صغيرين، معلقتين ميه يعني. تمام. وندهن بقى ايه عشان هحط عليها حبه البركه. لو عايز تحطي عليها سمسم حطي. حبة البركة حاجة بسيطة كده لكل واحد. احطه في الفرن. يعني طبعا مشغله الفرن عشان لازم الحاجات دي تخش على فرن سخن. تمام. احطه بقى في الفرن ماشي، ولما يطلع هوريلكم. ايوه يا حبايبي، خلاص انا خلصت القرقيش اهي، شايفين طعمها تحفه بصراحه، ومخليه يعني ريحه البيض خطيره وجميله جدا. في شويه عملتهم بحبه البركه من فوق اهو، وفي شويه خليتهم ساده. تمام. حاجه خطيره، دايبه دي جدا، يعني ناعمه ومقرمشه في نفس الوقت.